السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا هاد الترياك تي 106 دي 400 فولت. يعني هنا فيه الانود والكاثود، وهنايا البوابة اللي هي الجيت. كاثود، انود، الجيت. اشنو الشرح ديالو؟ لو ريدريسور الى ان كاثود، يعني هاد لو ريدريسور اللي كيقاد في عنده واحد الكاثود هنا في هاد الرجل، ان انود. والانود هنايا رابولون كو لانود اي بوزيتيف، يعني تذكروا دائما بان لانود، هذا الانود هذا بوزيتيف يعني زائد، بلس هو الانود، بوزيتيف هي زائد. اي لو كاثود اي نيجاتيف، الكاثود ناقص، ديما تفكروها. اي لا بورت اي لو جيت، يعني الباب هو البوابه، الباب هو الجيت. il sera une petite tension qui entre à travers la porte. كتكون واحد الطونسيون، واحد التيار ضعيف، فهمتي، صغير هو اللي كيدخل من الكيت هنايا باش يسمح باش يدوز ما بين الانود والكاثود، يدوز التيار من هنا. دابا عطيتيه هنايا واحد التيار صغير البوابه الكيت، غيسمح لك التيار غيدوز بحال هكا، غيدوز ما بين الانود والكاثود. il sera une petite tension qui entre à travers la porte اللي هو الكيت، وغيسمح لك ما بين الانود، وغيدوز الضوء ما بين الانود والكاثود بحال هكا. دخلت هنا الطونسيون صغيره او التيار غيدوز ما بين الانود والكاثود بحال هكا، غيدوز التيار هنا. علاش؟ حيت البوابه عطيتيها واحد التيار صغير. هنايا ce que nous allons faire et de permettre entre conduite anode et le cathode، غندير واحد العمليه باش يدوز الضوء ما بين الانود والكاثود، يعني التيار ما بين الكاثود. pouvons travailler une petite tension، يعني غنعطي واحد الطونسيون، واحد التيار صغير هنايا. conduit sur le guide la porte، غنعطيو لا بورت يعني هو الجيت، غنعطيو واحد شويه واحد التيار سميتو. et avec une grande tension، une grande haute tension، واحد الطونسيون et l'ampérage، واحد التيار كبير، l'ampérage كبير. alors il est utilisé avec une tension conduire à une application très importante comme les alarmes et les applaudissements دي ديكتور. يعني هادو كيكونوا مع لي سينيال دالارم ولي ديكتور. مفهوم؟ دابا باش فهمنا دابا الانود هو البليس، الكاثود هو الموان. هذا البوابه كتعطي واحد التيار صغير كيخلي يسمح لك ما بين، عطيتها تيار صغير غتسمح لك يدوز الضوء ما بين الانود والكاثود بحال هكا. دابا غنشوفوا الفونكسيونمون ديالو. عندنا هنايا عندنا هنايا واحد، قرب هادشي هذا. عندنا هنايا 5 فولت او 12 فولت. عندنا هنا واحد ريزيستونس مقاومه 1 كيلو اوم. وعندنا هنايا واحد الليد، هنا ليد اخر عاوتاني. وهنايا عندنا ريزيستونس 1 كيلو اوم. هنا عندنا باتش بوطون، يعني زر التشغيل. وهنا يعني 0 فولت، يعني 0 فولت دي نيجاتيف هي الكاثود، والانود غيجي ليه البليس من هنا، غيجي ليه 5 فولت او 12 فولت، غيدخل لهاد الفولا هادي خضرا، غيمشي للريزيستونس من هاد الانود. الكاثود غيدوز ليه النيجاتيف، ومن هنايا عاوتاني غيدخل هاد 5 فولت، غتجي من هنا غتمشي للريزيستونس، من الريزيستونس لهاد هاد الليد. ومن هنا باتش بوطون لقيت. دابا الا وركتي على هذا اش غيطرا؟ غيدوز واحد التيار صغير هنايا لقيت، ياك؟ غتشعل هاد البوله شويه، ليد كلينوتي اي تانت غتشعل وتطفى. ولكن ملي غتورك بحال هكا غيدوز للقيت، اش غيولي؟ غيولي عندك الضوء ما بين الكاثود والانود، غتبقى شاعله هاد الولا هادي 4 امبير 400 فولت اللي هو ترياك. دابا غنشوفو الفونكسيونمون ديالو. اون سورس دو 5 فولت او 12 فولت، يعني 5 كما قلت، 5 او 12 فولت، ياك؟
en courant continu يعني في تيار مستمر. nous allons connecter une résistance 1 كيلو اوم، يعني واحد الريزيستونس 1 كيلو اوم، une LED، واحد LED عاوتاني هنا، puis nous allons un bouton، واحد البوطون هنايا زر تشغيل، و انتريبتور يعني مفتاح لوسكو سو طونسيون اونفوا ان امبولسيون، كتصيفط واحد الامبولسيون، واحد التيار، واحد بحال النبض ديال التيار صغير اترافيغ لا بورت اللي هو الكيت اللي هو هذا ياك، كي بيرمي او ترياك كوندويت اونتر لا نود et le conduit se faisant entre le cathode، يعني قال لك هنا ملي كتعطيها سميتها كما قلت لك هنا conduit او ترياك conduit entre la node et le courant se faisant انود، هو هذا غيشعل لك هاد البوله هذا وما بين الكاثود فوزون il formera l'autre circuit d'équipement، هذا غيتسد. علاش ما غتبقاش شاعل هاد البوله، غتشعل هاد البوله هادي، تفتح هاد البوله هادي. علاش؟ حيت لقيت بورت عطيتيه واحد امبيلسيون، واحد النبض، ودوز لك الضوء ما بين الانود والكاثود، راه ديجا فيه النيجاتيف. il formera l'autre circuit يعني غيسد السيركوي الاخر، لا ليميير دو سات ليد فيرت، يعني هاد الليد الخضراء، لو كاثود دوا مي على الطير، يعني هنا كاثود ديما كتعطيه النيجاتيف كما قال لك هنا، وهاد الليد هادي لقيت غتعطيه هنا سميتو غيدوز التيار هنايا، عطا واحد لامبونسيون، ملي غتورك على هذا غتشعل هاد البوله هادي، وهادي غتشعلها شويه وغتطفى. سنكمل هاد